فأنت من الصعب ما تتوسع. مدن السعودية لو تتذكر في 2000 تذكر خاصة الرياض يا أخي تمدد عجيب، شوارع جديدة، أحياء جديدة، مراكز تجارية جديدة، مولات جديدة. إذا ما أنت بتكون موجود فيها منافسينك بتعدونك. يلا حيهم. اليوم نستضيف عبد المحسن يحيى مؤسس مطاعم كودو الشهيرة في السعودية، بالإضافة لعدد من العلامات التجارية اللي أسسها بعد ما أسس مطعم كودو وكانت تحت نفس الشركة. كودو تأسس في عام 1988 وضيفنا تخارج من الشركة في عام 2015 بصفقة قيمتها كانت على الأقل حصتهم قدرت قيمتها بمئات الملايين. بنتكلم عن تفاصيلها أكثر في الحلقة. فبنتكلم عن ضيفنا اليوم عن تجربته في تأسيس مطعم كودو ذاك الوقت، كيف كان شكل السوق سابقا مقارنة باليوم، وش أبرز التحديات اللي مروا فيها، وش اللي أدى إلى تخارجهم من الشركة على الرغم أنه ما كان يبغى يبيع كودو، بس مر في ظروف أجبرته أنه يتخذ قرار البيع هذا، وش اللي يخلي الشركة يعني تكون مغرية أكثر للاستحواذ من غيرها، بجانب طبعا موضوع الإيرادات والنمو وما إلى ذلك. بالإضافة لذكريات كثيرة بندخل نناقشها في الحلقة، نتكلم عنها وبعض الإشاعات اللي كانت تطلع عن مطاعم كودو ونديز وأشياء ثانية. فبخليكم مع الحلقة. حياك الله أبو عبد العزيز. هلا والله، سعيد جدا صراحة باستضافتك، شخص بخبرتك وتجربتك الثرية جدا. فعكس يمكن حلقات ثانية في البرنامج ودي نبدأ بداية في المحطة الأولى من اللقاء، يعني تتكلم لنا عن تجربتك من بداية حتى قبل كودو، وش اللي وصلك إلى كودو، وبعدين ندخل على التفاصيل الثانية. في البداية أشكركم على الدعوة، وأتمنى أن يطلع إن شاء الله بفائدة للمتلقي. أنا عبد المحسن عبدالعزيز اليحيى، مواليد الرياض، طفولة ودراسة وتخرج من الثانوي، وبعدين صرف النظر يعني عن السنة العمرية يعني، ولكن 1980 ولادتك. هو كان الواجب 80 بس تغيرت. المهم دخلت كلية الهندسة جامعة الملك سعود، تخرجت مهندس مدني، والتحقت بالإدارة العامة للأشغال العسكرية وزارة الدفاع. وكان الحافز لي للالتحاق بها لأنه كان يركزون على جانب التدريب أكثر مما هو جانب الراتب الشهري يعني، وكان هذا اللي أنا أبحث عنه يعني. ولا المغريات في الجهات الحكومية اللي كان أكبر موظف للمهندسين كانت أفضل من فالحمد لله أنا أعتقد حتى التدريب اللي أخذته والسنوات اللي قضيتها في الإدارة العامة للأشغال العسكرية اللي مسؤولة عن مشاريع وزارة الدفاع اللي كانت من أكبر المشاريع في البلد، استفدت كثير منها في إدارة المشاريع، والخبرة هذه ساعدتني ولاحظتها بعدين لما دخلت مجال التجاري. مرحلة الثمانينات اللي هي يعني مرحلة كان عندنا نشتغل في النهار بالنسبة لي في الوزارة، أو في الليل أو في فترة العصر والليل، لأنه فراغ كبير. كنا متضامنين كمهندسين معماريين ومدنيين على عملية التصميم يقوم بأخواننا المعماريين، والإشراف حنا المدنيين. وش تشتغلون عليك أنت؟ نشتغل يعني إذا أنت صاحب فلة صاحب عمارة، المعماري يصمم لك، طيب بيجي مربع التنفيذ المالك ما يعرف، فأنت يا المهندس المدني المشرف هو المرحلة الانتقالية ما بين التصميم في المخططات والرسومات إلى الواقع. فكنت تشتغلون في الأمور ثانية بعد الدوام هذه لأنها أول شيء فيه شح في المهندسين ذيك الأيام، وبعدين ما كان في ثقافة الهندسة للمباني، كانت البناء التقليدي. حنا في النهار نتعامل مع أفضل المقاولين في العالم، سواء الكوريين أو السعوديين أو الأوروبيين، وفي الليل نتعامل مع الأفراد من الجاليات أخواننا العرب أو يعني التباين كبير. فحنا نحاول نقول للمالك ترى فيه أسس هندسية لازم نطبقها، لأن هذه بيتك،
فلتك أو هذه عمارتك. يعني الموجود سابقا ترى ما هو بصح. بتشوف تشققات في بيتك، تبي تشوف هبوط، تبي تشوف أشياء ما هي طيبة، بس احنا بنعطيك بحيث إن ما نرفع المواصفات لدرجة ترفع التكلفة عليك، لكن في نفس الوقت لازم تقبلونها. حلو. فعاد اشتغلنا وصار فيه نوع من صراع ما بين المالك ما يبغى يزعل المقاول، والمقاول ما يبغى يتكلف زيادة، وبعدين مع أن حنا المواصفات اللي نحطها يعني أشياء ما لو رفعت التكلفة ترفعها 10 وفي يمكن بال20، وبالذات في البناء 20% من إذا طبقت المواصفات، خاصة في البناء الإنشائي. التشطيبات ومتشطيبات ونوع هذه عاد يرجع للمالك وش يبي حسب ميزانيته، لكن الخرسانة، الدك التربة، اختبارات الخرسانة، وضع الحديد، البناء، كل هذه أشياء بس نبغى نعطيهم الثقافة هذه. فاشتغلنا عليها، ولكن في فترة الثمانينات كانت البلد مرت في مرحلة النزول أسعار البترول، فوصلت يمكن أقل من $10 للبرميل، وهذا أدى إلى أن المشاريع حتى القطاع الخاص بدأت تقل. مرحلة البناء اللي كان فيه فورة بناء المساكن الخاصة، العمائر التجارية، خفت بدرجة أنه خلاص ما عاد يجيك مشاريع. في فترة من فترات رحت دورة تدريبية لأمريكا، وبعدين لما رجعت كان معي شريك واللي دخلت أنا وياه في كودو، المهندس صالح الصالح، فتدارسنا عمليته يعني شباب والمكتب ما عاد اللي يجيب ذي، وحنا موظفين في النهار يعني. فطرحنا فكرة الهامبرجر باللحم الطازة، وإذا كان لحم طازة نروح للمطبخ المفتوح، ودخلنا في اختيار الموقع، وكان الواحد من أصدقائنا ورطان في مطعم وخذناه وقبلناه ودفعنا له الفلوس. رحلة أمريكا أثرت على اختيارنا؟ لا والله لا، لأنه أساسا مطاعم الهامبرجر موجودة في البلد قبل ما أروح. طبعا يمكن دفتها شوي، ولكن البرجر موجود يعني. كان فيه هيرفي، كان فيه هارديز، كان فيه وينديز بداياته، وكان فيه شباب كثير جو من أمريكا فتحوا. وقتها ما في ماك ماكدونالدز؟ لا، ماكدونالدز وبرجر كينج جو عام 92. هنتكلم عن فترة آخر الثمانينات اللي هي 88. حلو. فطيب برجر ولحم طازة وكل شيء، وبعدين واخترنا الموقع، وطلبنا من صديقنا المعماري عبد الكريم الصالح الله يرحمه تصميم الشعار والديكور وهذه، وبالفعل يعني أبدع فيه. ولكن بقى موضوع المنيو، يعني احنا لا نطبخ ولا نعرف الطبخ ولا شيء، ولكن تعرفنا على صاحب لنا الأخ مصطفى، وبالفعل أيد فكرة المطبخ المفتوح وأيد البرجر بذي، ولكن هو اللي دخل لنا السندوتشات الطويلة اللي اشتهرت فيها كودو أكثر من البرجر. حلو. فالحمد لله توكلنا على الله، وكان محلنا الأول كان في شارع الأمير سلطان في العلية، جمع مطاعم، فالناس داخلة تاكل لأنها جوعانة، فتشوف الاسم الغريب كودو، والشعار نفسه كان غريب يعني مثلث أصفر وخطوط رمادية وكلمة كودو بالعربي بالإنجليزي، وبرجر على الفحم مكتوب يعني كذا. يعني والاسم من وين جاء؟ الاسم يعني تعرف نبحث عن الاسم له، تعرف وزارة التجارة كانت ما تقبل سجل تجاري أو رخصة البداية إلا يكون أصولها عربية، فبحثنا عن في المورد ووجدنا اسم كودو، هو نوع من أنواع الغزلان الإفريقية يعني في جنوب أفريقيا بالذات، كلمة وهي لها أصول عربية، ولكنها كودو يعني ما. فتوكلنا على الله، كنا خفيف يتذكرونها الناس. طلعت إشاعات كثيرة على اسم كودو، إنه شلون طلع إنه كودو ينجح. هذه ختم ماشي معنا على طول. حلو. بس وهذه أمه قالت للعيالها يعني كودو إنه ينجح. هذه ركبت علينا، بس ما لها علاقة بالواقع يعني. فالاسم يعني جاء بحثنا عنه ومشت معنا وتوكلنا على الله وسجلناه في البلدية كرخصة بلدية. كان ذيك الأيام متطلبات الفتح المطاعم يعني رخصة بلدية تكفي.
حلو. بعدها بسنتين بنسجل سجل تجاري، بدأنا الاسم طار لأنهم كاتبينه بالإنجليزي كودو KUDU، وبالعربي كاف واو دال دون الواو. حلو. فكلمة كود كانت حتى هي مؤسسة فردية باسمي أنا، ما أخذها واحد عند التكييف وتشغيل وحنا عندنا فرعين أو الظاهر فرعين عندنا. فرحت لما أقول له يعني مو جبت الاسم ذا؟ هذا هو بسوى له قصة شوي وكان يبغى شوي يعني إنها إذا تعطونه يعني ذا ما عنده مشكلة هذه. فرحنا وضفنا حرف الواو عشان يتوازن الإنجليزي مع العربي، وشوي يعني تتفهمت وزارة التجارة هالشيء هذا، وسجلناه يعني صار الاسم كودو بالعربي كاف واو دال واو، وبالإنجليزي ففي توازن بينهم. وفتحنا الفرع في 16 أبريل 88 ميلادي، وكان 1 رمضان 1408. ورمضان مهم من الأشهر اللي يعني محببة للنوعية من الأكل هذه، خاصة الأسبوع الأول. لكن حنا ما عندنا، لا عندنا خبرة في المطاعم ولا عندنا فهم من رمضان كذا، ولكن ليلة مباركة الحمد لله. وكنا نقدم الوجبات في زي سلة فيها الساندويتش أو البرجر ملفوف طبعا، ومعاه البطاطس والبيبسي، يعني قبل ما ندخل في كوكولا كنا نبيعها الظاهر ذيك الأيام 15 ريال يعني، والساندويتش ب10 ريال الطويل. من مصمم الباكج؟ هذه الأخ مصطفى لأنه هو اللي كان يعني بالفعل هو اللي سوى المنيو، هو اللي سوى. من مصطفى؟ زميله مصطفى حمادة. حلو. من الأخوان الفلسطينيين، بس كان في أمريكا وجاء. وكان هذا مجال عمله ولا كان مجال عمله؟ مو مجال عمله، ولكنه عنده هواية الطبخ، واشتغل في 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 أمريكا وفي موضوع الطبخ. هو اللي طلع لنا السندوتشات هذه، وهي اللي اشتهرنا فيها، وهي اللي حبوها الزباين، وهي اللي فعنا نشوف السلة إذا هي منتهية يعني قالبها الزبون فمعناها أنه راضي عنا. وبعدين نناظر الزبون هل يرجع مرة ثانية ولا ما يرجع، فالحمد لله يرجع. الناظر المبيعات تطور، يعني كانت مبيعات شوي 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 للذي. فنهاية 2088 ميلادي يعني مبيعات معقولة، فرع واحد ومحقق أرباح، لأن ما في تكاليف، يعني 4 عمال يشتغلون وسواق وفرع أجاره 30,000 ريال، فما كان في ذاك التكاليف. ما تسوقون ما تسوون؟ تونا وين نسوي؟ المحل يسوق نفسه بنفسه لأنه تو فرع جديد. حلو. وحنا ما عندنا خبرة يعني. لما جاء ذي بدينا نتجرأ ونتعرف أكثر وأكثر، هي بناء تدريجي على الذي. وجانا عرض أنه ناخذ فرع لنا ثاني في شارع التحلية، وكنا متخوفين، قلنا يا أخي إذا أخذنا الفرع هذا قد يكون أنه يأثر على الفرع الأول. يعني صح نشوف المطاعم الأخرى عندها فروع ما ذي، لكن حنا ثقافتنا أو خبرتنا ما يعني تعطينا الفهم أكثر من كذا. التحلية كان في عزه وذاك الوقت ولا؟ يعني بدايات، عرفت 89 فيه إلا يعني فيه هو الوجهة يعني. أنا ما أذكر أي سنة اللي تحول إلى زي تركي الأول اليوم اللي صار زحمة صراحة. تركي الأول والتحلية الجديد يعني. إيه القصد الجديد إيه. فما أذكر أي سنة صار مزدحم صراحة. هو يعني في ذيك المرحلة. حلو في بدايتها. إيه في مرحلة ذيك كان ذي. وبالفعل يعني الحمد لله كان هذا ينمو الفرع الأول، والفرع الثاني ينمو مبيعاته. فبدينا نثق أكثر، بدينا نشوف زبائن جديد، بدينا نشوف أن الزحمة بدأت تجينا، لأنك حنا لطريقة الطبخ وطريقة تقديم الطلب لازم إذا طلبته يبدون يجهزونه لك. يعني مو شيء ما قبل الطلب، لا. فهذا يأخذ وقت، فتلقى الناس على الكاونتر لأنه مطبخ مفتوح، فيجلسون على الكاونتر بعضهم على الطاولات انتظارا وهذا بدأ يعطينا يعني نوع من الثقة أنك ترى منتجك كويس يعني. وبدينا نتعلم ذي. أنا تفرغت عاد لما صار العملية، أخذت يعني نوع من الإجازة من العملي،
وبعدين زي الإعارة يعني، وتركت الشغل وقلت خلاص يعني احنا كنا بعدين جانا الفرع الثالث نجهز فيه، فبدأنا العملية ما هي يعني وانا وثقت يعني جاني احساس ان هذا يحتاج الى عنايه ورعايه وبيعطيك، لان المنتج جديد، المنتج اللي نقدمه خاصه السندوتشات الطويله الدجاج واللحمه منتج جديد، والزباين اذا بتغير عن الهامبرجر وبتغير عن البيتزا وبتغير عن الدجاج الفرايد تبي تروح الكودو. فاصبحت الخيارات في مجال المطاعم الخدمات السريعه تنوعت، صارت عنده 4 خيارات بدل ما كان 2 أو 3 خيارات. كيف كان شكل السوق وقتها؟ يعني مين منافسينكم؟ مين ما هو احنا تونا صغار يعني، بس اللي كان اقوياء في السوق كان KFC، كان هارديز، كان هيرفي، وكان ويندز قوي وقتها. في بعض الأسماء السعودية ولكن مع الأسف طلعت بعد ما جو الأسماء الكبيرة، ويجي بعض الأسماء لكنها ما طولت. لكن الأسماء اللي قلت لك ذي هي اللي عليها بدينا نتجرأ أكثر. كان إيجارات المحل الأول والثاني 30,000، مساحات 60 متر. لما رحنا للثالث صار دخلنا قسم العوائل لأن ميزانين، أجاره 90,000، فانتقلنا إلى مرحلة أكثر تحدي. الفرع الرابع نفس الطريقة، أجاره أعلى. رحنا للخامس انتقلنا ل150,000. كل المعطيات اللي تجينا من المبيعات ومن الأداء ومن الأرباح المحققة تدفعنا أنه نخدم العلامة هذه. العلامة هذه تحتاج خدمة، ولا نصير عليها يعني بخلة. هي تعطينا لازم نعطيها. والأجار إذا بالفعل يعني حتى لما ننتقل إلى مرحلة كانت المبيعات، وبعدين لما يكون عندك 5 فروع غير لما يكون عندك فرعين، حتى الاسم التجاري يبدأ يتداول بين الناس وبين الزبائن أكثر من لو كان فرع أو فرعين. لما تقول تخدم العلامة وش تقصد تسوي؟ يعني يصير اسم كودو أقوى، بس تلقاه في منطقة الشرق، وتلقاه في منطقة الغرب، وتلقاه في منطقة الشمال بالنسبة للرياض يعني. فكانتشار كمنتجات لا، والناس يتداول الاسم كودو. حلو. فلما يصير الكلام كلمة كودو تطلع في الجلسات بين الشباب بين العوائل، فأصبح خلاص يرسلون السواق يجيب طلبية، الشباب يطلعون يتقابلون هناك، فأصبح الاسم بدأ يصل للمرحلة الأعلى. فمن الأشياء اللي واللي بركز على عملية إنه لا تبخل بالعلامة يعني. وأتمنى الأخوان اللي بيحاولون يستفيدون من هذه إنه إذا العلامة تعطيك عطها يعني. حتى لما انتقلنا لجدة عام 92 من 4 سنوات في السوق، وأخذنا محل صغير بالتحلية جدة أغلى من الرياض في الأجارات ذيك الأيام، وسوقها بالنسبة لنا طبعا مجهول. فمحل عرض علينا مساحته 100 متر، ولكن في التحلية وراعي كان عنده برجر، وعام 92 دخل ماكدونالد، بدأ البرجر الذي يطلعون من السوق. وش سوى ماكدونالد في السوق؟ يتحلف بالدوزر يعني زي والله يعني حرق الأسماء. لا شوف، أفضل من تعامل مع ماكدونالد هارديز. وش سوى هارديز؟ هم زي ما تقول العاصفة حقت ماكدونالد. بس قبل ما ندخل على هارديز، وش كانت عاصفة ماكدونالد بالضبط؟ لأنه اسم قوي، إدارة قوية، اختيار الفروع والمواقع والدرايف ثرو والقصدي خدمات السيارات، وبعدين اسمه عالمي موجود يعني. يمكن أجيب لك بعد الذي. فأذكر يوم فتح في الرياض في العزيزية في الرياض، طلعنا حنا لما نروح نشوف زحمة العالم. فمرينا على كان برجر كين فتح قبله، مرينا على برجر كين كان مزحوم برضه، لأن اللي طلع بيروح ماكدونالد لقى الزحمة راح البرجر كينج. بعدين رحنا الفرع حنا لقينا مزحوم، لأن موجة الطلوع الذي فوجئوا بالزحمة فانتقلوا إلى مطاعم أخرى. حلو.
فلا بعدين مكدونالد حقيقة بالنسبة لي أنا رفع جودة المنافسة. يعني أتعلم منه، يعني طريقة الدعايات، طريقة اختيار المواقع، طريقة خدمة الزبون، طريقة قائمة الطعام، المنيو والشاشة، طريقة استخدام الشعار عند المحل. يعني كلها كانت بالنسبة لنا دراسة مجانية. صح منافسنا مو منافسنا، هو أقوى منا ذيك الأيام، لكن نتعلم منه، فرفع جودة التنافس. أنت ركزت على جزئية اختيار المواقع، وش كان يميزه مقارنة بالمطاعم الثانية في الاختيار؟ اختيار أول شيء لما تجي للمالك العقار تقول والله مكدونالد أبي يفتحها بحريلة، يعني يقول له اختر. لما بيجيه ناس ما يعرفهم أو أصغر يخشى أن بيعطي المحل، لكن يخاف أنه بعدين تحصيل الإيجارات حقته يتعبه. لكن لما أعطي واحد اسم قوي زي هذا أنا ضامن إيجاراتي. بس هل هو جاي بس بقوة الاسم ولا برضه بخبرة الاختيار؟ لا، خبرة الاختيار. لكن اختياره هم لما يكونون إدارة العقار. إدارة العقار يجيبون شباب يعني عارفين الذي يعطونهم يصرفون عليهم يعني. وأضيف عليها أني عملية أني لما أروح للموقع وأفاضل بين مكدونالد ومثلا كودو بفروع أصغر أو مع الأسماء الأخرى، أنا كراعي عقار بفضل مكدونالد، لأني عارف أنه قدرته سمعته في السوق في دفع القيمة الإيجارية الحالة عليه، سمعته زينة فيها، ويمكن يرفع من قيمة المكان وحتى يرفع من قيمة المكان والحركة بعد. صح. وبذلك المحلات الأخرى ستستفيد من الحركة اللي جاية عليه. صح. فطبعا هذه التحصيل عند الراعي العقار في جميع الاتجاهات يتحسن. لذلك اختيار العلامة التجارية بصرف النظر عن مكدونالد وغيره مهم لأي عقار، سواء عمارة أو البلازات اللي في عالم التحول الرقمي فيه مو مجرد خيار وقطاع حجمه محليا حوالي 169 مليار ريال. جينا لتمكين قطاع المطاعم من إنجاز هذا التحول. فودكس الأولى عربيا في تقنية إدارة المطاعم. فهذا يمكن ترجعنا على موضوع إذا أعطتك علامات تجارية عطها أكثر تكبر قيمتها. أيوة. تسهل عليك أمور ثانية حتى يمكن بشكل غير مباشر، زي مثلا وتصير حاضرة ذهنيا عند الزبون. إذا حضرت العلامة عند الزبون يصير لما يجوع لحظتها يفكر بش الخيارات اللي عنده، تصير عندك علامتك موجودة من ضمن لحظة الجوع يعني اللي حقته. وهارديز كيف اختيار؟ هارديز أنا أعتقد هارديز همبرجر بالضبط، لكن هارديز كان هو وKFC كنتاكي شركة واحدة وكانوا يتحركون مع بعض. من مراقبتي أنا يعني وندي أنه KFC دجاج فرايد فمو منافس المكان، استمر في التوسع. هارديز ما كان يتوسع، هدى خلى العاصفة تمشي. لما مرت سنوات طفرة المكدونالد وبرجر كينج والبرجر رجع بهدوء وفتح له الفروع اللي كانت تلاحظها دائما KFC وهارديز مع بعض ودرايف ثرو، وبحيث أنه ميز نفسه حتى بالتسويق والتسويق. حاول يعطي إشارات يمكن اكتسبها من الشركة الأم اللي في أمريكا، كيف أنك توازن المعروض حقك دعائيا تسويقيا مع الأسماء القوية زي ماكدونالد وبرجر. فأنت شوف أنها استراتيجية جيدة أنه لو جاك واحد بهالحجم هد شوي. وش اللي ضرب خاصة ويندز يعني ما كان إدارته يعني، ونضرب بعد ببعض الإشاعات. بالضبط، أذكر كان فيه إشاعات الكاتشب المسموم والأشياء ذي. أنا ما أدري هل هذه الإشاعات يعني إشاعات الكاتشب اللي فيه في أحد يشتغل إنه يطلعها؟ في الكاتشب الإيدز توقعت إنه إشاعة. فهل في أحد يشتغل إنه يطلعها ولا هي بس بتكون متداولة واللي يسوء حظهم إنه يطلع عليهم؟ في ناس شطار يملكون الحس الخبيث شوي. أتوقع في ناس يحركون الإشاعات يعني في طبعا في يعني بعضهم بعد يعني ينزلون مستوى التنافس لدرجة يعني أقل من القيمة المطلوبة يعني. جميل. غريب إنه أنا توقعت إنه يعني هل النوع من الإشاعات من اسم كود والإيدز اللي في الكاتشب الغريب، توقعت إنه مثلا هذه الأصدار اللي وصلني بس مسلمات يبدو إنها قصة يعني واحدة ومنتشرة عند كل أحد يعني ما هي صحيح ممكن غريبة. والإشاعات طبعا هن بحكم القصر
ذيك الايام ما في التواصل الاجتماعي ولا شيء لا. فلذلك الاشاعات تاخذ يعني انك تنفي الاشاعه يبغى لك وقت. صح. وسائل الاعلام ما هي متوفره ولا هي في يدك ولا هي بسهله بالطريقه الحاليه. فاول لا يعني انتدب بالاشاعه قد يصدقها الكثير. حلو. هل لاحظت في السوق اجمالا، طبعا هو اكيد في اختلافات بين سابقا والان، بس وش ابرز الاشياء اللي لاحظتها بين سوق المطاعم سابقا واليوم؟ والله انا ودي ما نقفز لهالسؤال لان هذا مهم، بس انا بقول لك اياها. بالفعل الفرق فرق كبير. ذائقه الزبون تغيرت بحكم الخيارات كثرت يعني. مطاعم الخدمات السريعة، ما أنا مركز على المطاعم الأخرى. مطاعم الخدمات السريعة تطورت، تنوعت، كثرت. السنوات الأخيرة طلع أسماء سعودية في البرجر وبنت اسم ممتاز. عندك برجرايزر، همبرجيني، وإن شاء الله أني ما أنسى بعضي، في كونسبت أخرى زي شاورمر. ففي علامات تجارية سعودية بالفعل تحس تعبوا عليها أصحابها، وهذه يعني بالنسبة لي تعطيني فرح أنه العقليات السعودية، الشباب السعودي قادر أنه ينافس أو تلاحظ بعض العلامات الأجنبية طلعت من السوق. لكن نرجع أقول لك إنه بس هذا في تغير في قوة التنافس. نعم فيه، بس ذائقة الزبون تغيرت. نعم. الأمور الثانية مقاربة تقريبا متقاربة. بس أنا طبعا شوف لما أنك وسائل التواصل والدعايات والتطبيقات التوصيل والأشياء هذه طبعا غيرت من السياسة القديمة بالنسبة للتسويق وتوصيل الطلبات. طيب أنا ما ودي أقفز التفاصيل هذه مثل ما ذكرت أنت. أنا بقول لك على بس حالة إنه كيف تخدم العلامة. لما قلت لك على خذنا إنه محلنا في جدة دفعنا 250,000 تقبيل، مع إنه كان ذيك الأيام 92 يعني تونا بعد، أو في نهاية 91 يعني تونا بداياتنا، يعني 250 كان مبلغ كبير. كوني آخذه عشان آخذ موقع في جدة وفي شارع التحلية كانت مغامرة، لكنها مغامرة جابت ثمنها يعني. ما قلنا والله لا والله نخاف، لأن الخوف أحيانا مبالغ فيه والتردد يبعد عنك الفرص. لكن دفعنا 250، طلعنا الزبون، صممنا، والحمد لله يعني توفقنا فيها. قصدك كأداء الفرع ولا كخدمة الإعلام التجارية؟ لا، أداء الفرع بعدين هذا عوض المصاريف اللي دفعناها. لكن النقطة حقتي كيف إنك ما تصير بخيل على علامتك، تواجدك هناك، ما تصير على منتج. لا ودين ما عاقتنا 250,000 عن ما ناخذ المحل، مع أنها كانت 250 مبلغ كبير علينا. ولو تعرف إنه رأس المال كودو بداياته 250,000. كنت تدفع رأس المال اللي بنى ذي في بس تقبيل الموقع بعد 3 سنوات. فهي يعني فيها مخاطرة، ولكنها مخاطرة جابت الثمرة، بحيث إني أنا أرجع أركز إنك لا تكون بخيل على المنتج حقك. دخلنا في مزايدة لمطعمنا في مطار الملك خالد، وكان الأسماء اللي داخلة كانت ماكدونالد وهيرفي ووينديز قبل ما يطلع من السوق وبرجر كينج. ولكن كان هدفنا إنه حنا موجودين. صح احنا صغار بالنسبة لهم ذيك الأيام، أتكلم عن عام 95. لكن فلما فتحوا المضاريف وفتحوا في المزايدة كنت حاضرها، وكانوا كل المدراء موجودين. الذي حنا ضعف الثاني. أوكي. يعني دفعنا الرقم اللي حطيناه ضعف الثاني. فحتى لما انتهينا كانوا يناظروننا بأنه والله شلون تحقق المبيعات اللي بتغطي الإيجار. يعني احنا عارضين أجار فوق 600,000 والثاني 300,000. في سبيل أنك أنت تبغى تبين ذيك اللحظة أنك تراك عن مطار الملك خالد ذيك الأيام يا الله حصلنا على كم الرحلات وكم ذي، لكن كانت الهدف أنه احنا هنا أنك تكبر. لا احنا هنا احنا موجودين، جلسنا معكم، خذنا منكم موقع. وهذه نقطة ثانية، أنك ما تكون. دخلنا في مزايدة في كورنيش الخبر، كان في موقعين كبار في كورنيش الخبر، كان ذيك الأيام
في برضه في 97 98 يعني ما هو وخذنا دخلنا المزايدة الأولى وقدمنا 150 250 وطلعنا 30. بعدها بأسبوعين دخلوا من الزايدة الثانية دفعنا 352 في سبيل نأخذ الموقع وخذناه ولا زال الآن موجود. هل أحد المواقع هذه يعني تجارية ما كانت مجدية ولكن كانت كتواجد كانت تواجد مهم، لكنها الحمد لله حتى يعني حق المطار قعدنا مدة 3 سنوات ومددناه 3 سنوات و3 سنوات وبعدين دخلنا مزايدة أخرى وخذناه ودخلنا مزايدة ثانية ودخلناه، لأنه غير أن يحقق أرباح أنت سويت قاعدة الزبائن في القاعة والمطار ذيك الأيام ما كان في خدمات ترى يعني وكان هدفهم أنهم يخلقون خدمات يعني زي المطاعم وهذه قبل ما يتوسعون في السنوات الأخيرة، ما كان في شيء أول. بس قصدي هالفروع الاستراتيجية ما كان في واحد منها مثلا خسران لكنه الحمد لله. لا أقول لك دار التوحيد في مكة يمكن هذا أغلى مطعم في المملكة أجاره. كم كان أجاره؟ لا ده مبلغ كبير بس أنا يمكن زعل عليه وقتها زعل عليه الشركاء الملاك اللي يسوقون دار التوحيد كونك يعني قدام باب الملك فهد في الحرم حد ذاته يعني فعرضوا علينا مبلغ كبير موافقنا عليه، بس استلمنا الموقع وقعنا الاتفاقية وجبنا المقاول اخواننا وشغلنا في خلال شهر كفلنا المحل يعني خلصناه. فتحنا في العشر الاواخر رمضان شاهدنا مبيعات ما قد شفناها، لان كودو اذا تبغى تتعبه ازحمه ما يعرف الزحمه. كودو ما يعرف يتعامل مع الزحمه لانه تطلب يطبخون لك، مع ان احنا حددنا المنيو ونزلناها وصغرناها لان دي ناس ترمي الفلوس في المطبخ عالم يعني. ويوم انتهى العشر الأواخر انتهى رمضان ما عاد تشوف زبون إلا يمكن اللي يشتغلون في ذي ما عاد في أحد. هل عشان كذا زعلوا الشركة ولا زعلوا؟ لا هو زعلوا مو بزعلوا يعني إنه مغامرة وأحيانا يصير الواحد ثقتك في المنتج يعني عالية مرة فتدفع تمشي. فلما أخذناه حتى ماكدونالد والمسمات الثانية ما قدرت تجي لأنه كان غالي مرة الأجار. بعدين لما جينا موضوع شوال وذو القعدة والمبيعات ميدي دخلنا معهم فاوضات، فهم ما قدروا يسوقون محلاتهم بالأجار اللي عرضوا علينا. فلذلك يعني الحمد لله يعني كانوا يعني تفهموا الموضوع ونزلوا الأجار بمبلغ يعني غالي بس إنه مقبول. واستمرينا عليه يعني إلى لما بعنا كودو طلعت يعني قعدنا حوالي 17 سنة يمكن في الموقع. بس قبل ما نوصل بس كان يحقق أرباح. جميل. قبل ما نوصل للبيع كودو طلعتوا بعلامات تجارية ثانية غير كودو صح؟ نرجع لموضوع عدم دي لما انك العلامة هاي تحتاج لما تطورها تحتاج إلى خدمات لوجستية، بنية تحتية، مستودعاتك، ثلاجاتك، مصنع لحومك، مصنع مخبزك، الاي تي اللي هو التقنية صرفت عليها ملايين. هكذا البنية التحتية ذي وانت لاحظ انك موجود في اكثر من 45 مدينة في المملكة ما شاء الله. فتوفير الخدمات يعني احنا في التقنية في التكنولوجي في الاي تي دخلنا الأوراكل في كسوفت وير كذي وربطنا كل فروعنا وساعدتنا على الدقة، على تدفق البيانات، على حتى في أثناء البيع يعني المشترين يعني أعطيناهم غرف افتراضية دبينا فيها كل البيانات وكان يسحبونها من البنية من البنية التحتية لك في التقنية. المشترين يستحوذوا على كود لاحقا؟ لا مو بس كل اللي تقدموا بعدين بقول لك كيف الحركة الظاهر عشان ما يروح الوقت علينا. لا شلهم الوقت علينا. المهم هذه حدثت في 2000 دخلنا في نظام الامتياز ودخلنا الامتياز الداخلي، طلعنا الامتياز الخارجي ما نجحنا فيه حقيقة لأنه أساسا ما كنا جاهزين. أنا سمعت حتى الامتياز الداخلي ما نجح. لا ناجح
لا وين. كم وصلت فرع من خلال الامتياز؟ والله يعني عندنا تركناها والله يمكن فوق 40 فرع. فتعتبرون 40-50 تجربة ناجحة بالنسبة لكم داخليا؟ إيه لا. خارجيا ليش وش اللي خلاك يعني خارجيا مع الأسف احنا نروح عند دول الخليج، لكن لما تقرأ النظام مجلس التعاون الخليجي تنقل البضاعة ما بين الدول ما تحتاج إلى كأنك تنتقل بضاعة من الرياض لجدة زي ما تنتقلها من الرياض لدبي مثلا. ما طلع كلام صحيح. إلى الدوحة إلى البحرين لا. وش الاختلاف صار؟ اختلاف جمارك وعينات وجيب مصدر لأن احنا مصنع اللحوم حقنا في الرياض فيودي للمدن المملكة كلها، يودي للرياض، لكن قلنا عنه نبي نودي للمنامة بحرين، نبي نودي للكويت، نبي نودي للدوحة، لا دبي. وجدنا أنه عقبات. الاشتراطات تعبتكم. خلاف ذلك أن السوق يختلف، يعني العمق حق السوق السعودي قوي جدا. جلسنا فترة في بعض الذي بعدين وجدنا أنها تجربة تحتاج إلى أنك تسيطر عليها. دائما لما يكون عندك فيه ثقب معين يسحب منك بعض الخسائر قفلة. فقلت بركز على السعودية. وركز على السعودية وابدأ البرنامج، يعني ابن فريق عمل خاص بالامتياز. وقد لا يكون الخليج مناسب لك، اطلع لدول أخرى. ليش؟ لأنها الكثافة السكانية القدرة الشرائية هنا أقوى، لكن الكثافة السكانية عمق السوق مهم. وش عمق السوق؟ عمق السوق إنه يا أخي تروح المدن فيها السكان فيها يعني زي السعودية يعني فيها عمق سوق قوي. ما شاء الله الكويت لما جونا هنا فاجأوا بالمبيعات اللي ما كان شافوها. تقصد كثافة سكانية وعي؟ كثافة سكانية هو يعني خلي أقول لك لما أروح سوق البحرين مثلا محدود. صح إنه في الويكند يزيد بحكم إنه يجون دي، لكنه محدود. لكن تروح مثلا لسوق الرياض، سوق جدة، سوق البريدة مثلا، ولا مدن الأخرى دي لا فيها أكثر. يعني لو وجه يقول والله أروح مصر، صح إنها مصر يمكن القدرة الشرائية أضعف، كثافة سكانية قد تنجح فيها. بس هو بس الكثافة السكانية ولا برضه الكثافة السكانية قدر ما هو يعني أحاول أدور لك صيغة أنه يعني حنا يعني ما أقول لك إنه عدم نجاحنا العمق فقط، لكنه عدم نجاحنا العامل الرئيسي فيه حنا ما كنا مستعدين. يعني فريق العمل حقنا للامتياز ما كان جاهز. من ناحية لوجستية ولا إدارة الامتياز؟ لا، من إدارة الفروع واللوجستية، من مصانع اللحوم عندنا في الرياض والتدريب. يعني في أشياء حنا أغفلناها حقيقة. توقعت إنه وبعدين إنك رحت دبي كانك رايح لجدة. حلو. فالاختلاف كبير طبعا، حتى الزبون هناك يختلف عن الزبون هنا. فلذلك ما نجحنا في موضوع الامتياز خارجيا. داخليا لا نجحنا. بدأنا لما بنينا البنية التحتية عندنا اللي هي زي ما قلت لك القدرة اللوجستية، القدرة التموين، ذي فكرنا في أخذ فروع أخرى تساند كودو. كان وقتها دانكن دونت، الصبوي، البيتزا بابا جونز بيتزا كانت موجودة، ولكنها الملاك حقينها وأصحاب العلامة ما كانوا، أتكلم على 2004 أنا ما نموها النمو الذي. فقلنا فرصة لنا أن نجيهم أما شراكة أو استحواذ كامل يعني. ودخلنا في مفاوضات. عندكم مشتون أن نشتريهم، نستحوذ عليهم. حلو. وتصير مثلا صبوي تبع كودو، دانكن دونت تبع كودو، وبابا جونز. صار عندك تنوع. أنت لما تروح لبلازا ولا تروح المول ولا تروح لأي مكان، لما يكون عندك 4-5 علامات تجارية تختلف لما يكون عندك 1 أو 2 في التفاوض، في اختيار الموقع المناسب. تبي زي كنتاكي هارديز مع بعض. لا أي طبعا، بس إنه أكثر. يعني عندنا حنا مثلا مصنع المخبز يخدم دانكن دونت بالراحة، ويخدم البيتزا بعد الباب ذي. الصبوي نفس الطريقة، الخبز نجيبه من المخبز حقنا. ما طبعا لما تتكلم معالك من مالك، أنا كانت طريقتي يمكنها كانت خاطئة أو أنها يمكنها صحيح. أجي للملاك، إذا أول شيء الرغبة،
نسبة التملك أو الاستحواذ الكامل، وبعدين الرينج اللي هم يفكرون فيه. إذا لقينا العملية إن في شيء نجي نعين استشاري الفني والقانوني لدراسة كل واحدة على حدة. بس ما ودي أروح أنا أتوقع عقود مع الاستشاريين يكلفوني فلوس والأخير قد لا. فأن توصل مع الملاك على اتفاق عام وهو أيوة اللي هو البداية. ويمكن التوجه هذه إني أنا أروح مباشرة معهم قد يكون طريقة لو أرجع مرة ثانية ما أسويها. تخاف أنت بخسك حقك يعني ولا؟ لا لأنها يمكنها ما هي بالطريقة الصحيحة. خل طرف ثالث يكون بين الطرفين. ليش؟ لأنها وهذا أسلوب كل الاستحواذات والاندماجات. ومع الأسف ما كان ذاك عندنا مكاتب أول اللي هي متخصصة في المجال هذا، هي اللي تقوم بالبحث، تجلس معك وأنت صاحب المنتج وعلامة، وأنت العلامة يبغى لها جهد ومكلفك ويمكن تحقق خسائر لك، فبتلقى هذه زي نافذة خروج فيها خير لك، وفي نفس الوقت قد يكون تبقى شريك أو كاملة، وتجي للي بيشتري وتبين له المزايا المعيب، بحيث أنك تربط الرأسين في وهذا له حصة طبعا من الربط اثنين. فهذه يعني لذلك بعدين لما ما مدي اشتغلنا على موضوع الخفيف وكانت تجربة زينة. يعني ليش اخترتوا والله يا أخي جونا ناس من يعني لما تروح لبنان وتشوف المناقيش والصاج يعني شيء أكله خفيفة ومقبولة والناس يتقبلونها، وبالفعل يعني اشتغلنا عليها بكامل العناصر حقتها واطلقناها 2005. أفلام الخيال العلمي مليانة أفكار وتقنيات مو موجودة اليوم، من نظارات تنقلنا لحياة مختلفة إلى الروبوتات اللي تحكم العالم. في فيوتشر تك نجلس مع الخبراء عشان نعرف واقعية تقنيات أفلام الخيال العلمي، هل نقدر نوصل لها ولا لا؟ لا يوجد شيء يمنع. لا قابلوا وصلنا مراحل متقدمة. إذا استطعت أنك تجيب آلة تستطيع أن هي تتعلم، قد يكون أحد أساليبها اللي تحتاج تطورها القدرة على التلاعب في البشر، وما أستغرب أن هذا الشيء يعني يستمر في التطوير، ولكن ممكن يكون في ثغرة. ما كان عندهم تصور أنه ممكن بخوارزمية بسيطة تجي على جسمك وتحس فعلا أنه في شيء يعني ضخم قاعد يهزك. فهذه مشكلة كبيرة جدا. إيش الدافع؟ مو زاد ذكاء، زيادة موارد. هذه تابعونا على قناة Think Tech على اليوتيوب أو دوروا على فيوتشر تك في برامج البودكاست. واستفادت من كل اللي أسستوه الكود طبعا. وش العلامات التجارية الثانية اللي بعدين حنا كنا في شركة كان يملكها صديقنا توفى الله يرحمه عبد الكريم الصالح، وهو معماري ما يعني، وأتعبته كان واهتماماته كانت العمارة، ف يعني أواخر عمره الله يرحمه قال يعني بما معناه يعني لو كودو تهتم بهذه. والفعل يعني بعد وفاته جلسنا مع الأخوان والورثة واتفقنا على آلية الاستحواذ، واستحوذنا على نسبة كبيرة من 65%، وبدأ ضخينا عاد فيها استثمارات. كان في مطعم فرنسي ومقهى كان تحلية. المطعم الفرنسي ما كان يبيع يعني، كان وفرنسي، وذي لقينا حنا من دراسات مبدئية أنه إذا بتروح فاين يعني المطاعم الفخمة دي اللي يبغى لك أكثر، كان قابلية الناس يا إيطالي يا لبناني، كان أكثر قبولا ذيك الأيام، تكلم على 2004 2005. وجدنا أنا من روحاتي لبنان وهذه في بعض المطاعم زينة، ومن ضمنها مطعم عبد الوهاب. اتفقنا معهم، حتى ما كانوا يعرفون الامتياز لأنه ما تجربة جديدة عليهم، جلسنا معهم واتفقنا على كل ذي واشتغلنا عليها. حولنا المطعم الفرنسي إلى مطعم لبناني، والحمد لله
اشتغل زين. اللي هو شو اسمه صار؟ عبد الوهاب. نفس عبد الوهاب. اي بعدين طلعنا عبد الوهاب صغير اكسبريس اللي هو يبيع لانه مشهورين بالشاورما كثير والاكل اللبناني مشويات والمقبلات المعروفه، ولكنه بس طريقه سريعه يعني. كم علامه تجاريه وصلتوا اجمالا؟ لا وبعدين طلعنا من عبد الوهاب على البال اللي هو مو هو رسمي شوي يعني، مو هو بالذي الاقل يسمونه كاجوال. وطلعنا مطعم ايطالي اسمه لافيلا وحطيناه في مركز سنتريا في الرياض. وفتحنا فرع ثاني كان كافيه، يعني كان واجب كان كافيه تتحرك اكثر. هذه اخذت الفتره اللي ما بين 2004 2005 الى 2010 يمكن، قبل ما الشوشره تجي بعدين. جميل. الاداء كيف كان اداء العلامه التجاريه هذه مقارنه في بعض؟ وش العلامه التجاريه وش كانت الافضل؟ اتصور كودو افضل شيء تجاريا. طبعا كودو، ولا كودو فروعها يعني اعتقد وصلنا 350 فرع. وعلى الخفيف فوق 50، وعندك كانوا ملحقاتها يمكن حوالي 12 أو 14 يعني. لا طلعنا فوق يعني أنا أذكر كان عندنا فوق 400 مطعم يعني. طبعا كودو هو السيد يعني. بس هل شيء في جانب عاطفي في الموضوع انك متمسك؟ لا هو الأساس يعني. يعني لما كودو ما بس طبعا أكيد مو بشيء عاطفي، ده أصلا أي شيء زي على خفيف عاطفي بنيتها من. بس قصدي هذا اللي كان البدايات هو الأساس. أي طبعا. هل تجنبت مشاكل وقعت فيها في كودو في البراندات الثانية اللي اشتغلتها؟ طبعا يعني أقول كذا بناء الخبرة، وهذه مهمة للمتلقي. بناء الخبرة يعني أنا لما جيت أنا مهندس، وش عرفني في المطاعم وش عرفني في ذي، بس بذلت جهد كبير على نفسي أن يتعلم الصنعة يعني. أحضر معارض، اشترك في ندوات، اشترك في مجلات خاصة. الموردين لما يجون نتعلم منهم، شركات التسويق لما يجون نتعلم منهم. لا فالتعلم. وبعدين وطبعا أي نشاط تجاري لازم يبغى لك يقظة دائمة يعني. لا تحول عينك تغمض، إذا غمضت عينك منافسين ينطلقون عليك. بعدين راقب منافسينك، ناظر، حاول يعني تتنافس معهم بتنافس الشريف اللي فيها صدق وفيها يعني. ما تقول والله أنا كان ذيك الأيام يجون بعض الملاك العقارات، تعال يا أبو عبد العزيز أو تعال يا عبد المحسن، الله لو جا كودو هنا يضرب كل المطاعم. قلت يا جماعة الخير كلمة يضرب هذه ما تفرحني. الله يرزقني يرزق الآخرين يا أخي. والله ما يصرني إني إذا فتحت مطعم الآخر يقفل. أنا لو أشوف أي علامة تقفل هذا والله ما أنا أتضايق والله، ولو كلام عاطفي كلام حقيقي. إلا أنا أنجح يا أخي، ذا ينجح الثاني وتستفيدون من بعض. غير كذا يعني مو بصح الاقتصاد الوطن إنه ناس يضخ مئات الألوف ويطلع يتبخرت. كانت تبخرت فلوس تبخرت. بالعكس يا أخي، أنا خلقت فرصة تجارية، خلقت فرص عمل، استأجرت المحل، أعطيته راعي العقار، شريت مواد المنتج اللي هي طلع المنتج من السوق المحلية. يعني الحركة الاقتصادية هذه خلقت فرص عمل. أنا لما أنشئ الفرع الجديد ومواد البناء ولا مواد المطبخ ولا يعني كل هذه من السوق المحلية، معناها أنت يعني جزء من اللي تسويه أنك تحرك آخرين. إذا أني أنا والله أفتح المال وبعدين أقفل، الشباب اللي كانوا يشتغلون سواء عرب أو مسعوديين أو غير السعوديين بيطلعون. أنت خلقت فرص وظيفية، في ذلك تأخذها بالمجمل العام على الاقتصاد. لا بالعكس، أنا ما يسرني والله، ولا أفضل. ولذلك لما يجيك أضرب ليش يا ابن حلال، خلك الله يرزقهم ويرزقنا. أنا ودي أدخل معك في موضوع التخارج، بس قبل أنا ذكرت نقطة يعني ودي أرجع لها، اللي هي موضوع أنت ذكرت موضوع الزحمة اللي على كودو دائما.
هي يمكن أحد الأشياء الملاحظات اللي عند الناس على كودو، بس لاحظت تقولها كأنك بأسلوب فخر. فهل هذا كان شيء مقصود أنك تبغى يعني تشوف أنه بالعكس خلي المطعم يزدحم حتى لو الخدمة؟ يعني قصدك احنا بدايتنا كذا عشان لا قصدي أنه ما عندك مشكلة مع الموضوع لأنه تعتقد خلق الزحمة هو شيء إيجابي؟ لا ما كنا نفكر، لا هو طبعا إيجابي بحيث أنه يعني يعطي فضول للآخرين خارجيين، لكن طريقة إعداد وجبة كودو هي المطبخ المفتوح. المطبخ المفتوح أن الزبون يناظر وجبته ويتعد قدامه. يعني أنا ما مشهور دخل يبغى يطلب الدجاج، يطلعون الدجاج من الثلاجة، يحطون على الصاج، يحطون عليها الإضافات الخضار ما الخضار والزيت ويقلقلونه، وبعدين يحطونه في الخبزة. يعني هالإجراء هذا يطول، مو بإجراء يعني حطه في بس ما تشوفه مشكلة الفرن وخلاص، حتى لو إنه يأخر بس هذه فكرتك. ما قلت لك أنا تو الزحمة ما تصلح الكودو، الزحمة العالية ما تصلح الكودو. أنا ما نقدر يعني في حق مكة ذا حطينا كذا صاج يعني دي عشان إنه زدنا العمالة عشان يعني يزود الزحمة اللي شفناها في رمضان ذا ما ولا قد خلاكم الشيء هذا تقول خلنا نعدل في الكونسبت شوي، خلنا عشان أكثر عشان نسرع الخدمة. لا حنا عشان نسرع. تعرف اللي يجي الخدمات السريعة يبي الأكل بسرعة. عشان نزود نقلل ساعات إجابة الطلبية، في توازن ما بين الفكرة حقتك الأساسية مطبخ المفتوح وتجهيزها قدام الزبون والسرعة في التقديم. فلازم في توازن، لأن في الأخير أنت لما تأكل الساندويتش يهمك أنك لذة الأكل، الطعم يكون لذيذ لا أكيد. إذا والله أعطوني طلبية خلال أقل من دقيقة والقاها قاسي ولا القاها ولا ما هي بلم دي، هبقى أرفضها صح ولا لا، ولا برجيكم مرة ثانية. صحيح. فهي لابد أنك توزنها يعني توزنها. وش سالفة البيع؟ وش اللي جاب الفكرة أول شيء إنه خلاص أبغى أتخارج؟ هل إنه أحد عرض عليك وبديت تقيم الموضوع، أو إنك من نفسك بديت تطلع؟ لا شوف هو الحمد لله. شوف لما أي منتج أو أي علامة تبرز يكثر خطابها. وجونا يعني سواء رجال أعمال أو شركات وعرضوا علينا الشراكة، يعني أنتم الإدارة خلوكم، بس فأنا كنت أقول للأخوان الشركاء وفي نفس وجه يعني إنه يا أخي إحنا ما نحب حاجة، الفلوس عندنا الفلوس ولله، التدفق النقدي عندنا ما شاء الله، ولا نحب ناخذ قروض من البنك ولا نعرف. وبالتالي أتكلم أنا في التسعينات الميلادية يعني وبالتالي ما نحب حاجة ندخلنا ناس تعرف قد يغير تركيبة الكيميائية بين الشركاء. نحن كشركاء نعرف بعض، زملاء وعمرنا مع بعض وبداياتنا زي بعض وما فينا يعني حالتنا زي بعض. فدخول واحد جديد ما تدري عنه، ما تعرف، يمكن يكهرب الجو يعني. يمكن، وغير كذا يمكن يصير يعني توجهات تختلف عن التوجه، ويصير يمكن يطلع غصة تنفيذ، ما تدري. وانت في حاجة يعني إذا أنت تحتاج الشريك الجديد اللي بيضخه دي، إذا أنك تحتاج لسيولة. احنا ما نحتاج. حتى البنوك وقتها كانوا يزعلون منا، ما ناخذ منهم لا قروض والله، إلا في لما جينا ننشئ المخبز كان في طلبات نشتري معدات يعني غالية، فنفتح الاعتمادات عن طريقهم، وهذه هي يعني لكن علاقة بالكاش عندنا. أجل وش اللي خلاكم جينا حنا لما تاخذ المنحنى حق كودو خلال من بداية دي إلى بداية، هي بداية يعني القلق عند الشركاء في 2007 كذا. فأنت تتكلم على 19 سنة أو 20 سنة يعني أمورنا هذه. لكن في بداية 2000 أو 2002 و3 الإيرادات مع افتتاح الفروع، والفروع بعض الفروع القائمة تزيد فروعها كذا، يعني الإيرادات كذا والأرباح معها.
لما جينا في البدايات 2000 أو 2002-2003 التكاليف زادت. رواتب العاملين، إيجارات المحلات، المواد الغذائية زي اللحوم وخلافه ارتفعت. بعدين أضف عليها رسوم الدولة بدأت تأخذ شوي منحنى زايد. فكل هذه ضغطت على الأرباح. ولما كان الإيرادات في تصاعد والأرباح، بدأ الأرباح تأخذ الخط الأفقي وتتأثر، فالنسبة اللي كنت تعود عليها بدأت تقل، نسبة الأرباح من الإيرادات. هذا لسبب القلق للشركاء؟ لا، هو قلق للجميع، سواء الشركاء نوعين: شركاء عاملين اللي هو أنا والأخ صالح، وشركاء اللي غير عاملين اللي هم الأخوان الديمير. فالقلق علينا كلنا، ما حد يبغى الأرباح تنزل، مع أنه في كل سنة كنا نوزع الحمد لله. يعني بدأنا التوزيع من عام 96، بعد 8 سنوات ما وزعنا ولا شيء. من 96 وإلين ما طلعنا والتوزيع سنوي، التوزيعات الأرباح سنوية، والمركز المالي زين، يعني التدفق النقدي مرة ممتاز، ما عندنا مشكلة فيها، ولا نضطر نأخذ ولا أخذ. لكن القلق من التكاليف هذه. حلو. فبدأ يضغطون علينا الأخوان لأنهم بعيدين عن السوق، أنه لا تفتح فروع ولا توسعون. من هذول؟ هم الشركاء الآخرين. شركاء، تعرف أنا قلت لك شركاء العاملين وشركاء الغير عاملين. حلو. الشركاء العاملين مو في السوق، فأنت من الصعب ما تتوسع. مدن السعودية لو تتذكر في 2000 تذكر خاصة الرياض يا أخي، تمدد عجيب، شوارع جديدة، أحياء جديدة، مراكز تجارية جديدة، مولات جديدة. إذا ما أنت بتكون موجود فيها منافسينك بتعدونك، فلازم تكون موجود فيها. قد تضطر أنك ترجع لفروع قديمة ضعف الإقبال عليها تكفلها بحكم أن الحركة قلت هناك، أو أنها في شوارع أصبحت شوارع بدل ما كانت رئيسية صارت ثانوية تقفلها، لكن لا توقف التوسع. وهذا رأينا. بدأ والقلق طبيعي، وما لا ألوم نفسي ولا ألومهم ولا ألوم ذي، أنه هذا طبيعي، هذا القلق موجود. لكن بدأت شوف علاقة اللي حنا بنينا هذه، يعني علاقة دائما مبنية على الثقة وعلى الاحترام وعلى هالعنصرين مع القلق زودوها شوي. يعني معامل القلق عندهم ارتفع. فلما يرتفع يتشوشر، يبدأ شوشر على الرأس. طيب لو صارت خسائر بتجي علي أنا كشريك طبعا، فلا ألومهم يعني، بل أنهم بعيدين عن المطبخ. يعني اللي ماسك المطبخ أنا ومعي الأخ صالح، حنا شغالين في الأوبريشن، حنا نعرف نشوف ونحاول نطمنهم، بس ما مشت. لا يعني ما أدري كيف ذي بدخل عاد الجانب الشخصي وجاء تدخلوا بعض ما بيننا. وأنا صراحة أتعامل مع كودو ذيك الأيام حنا 4، ما نبي أحد يدخل من برا، لا يصلح بيننا ولا شيء. تعرف لما واحد وزوجته ولا تدخلون جنوي عشان ما يكبرون المشكلة، ولا لا صح. لما واحد وزوجته لا تدخلون أحد، لأنك دخل 2 واحد ذي بيكبرها، يمكن بدل ما يطفي النار يولعها أو يزودها. فلما بدأت يدخل محامين وغير محامين وذي، صارت المسافة تبعد. وش كانوا يبونهم؟ يتكلمون عن تطوير موضوع الحوكمة، وهي طبعا الحوكمة موجودة. يعني حنا كنا نتعامل مع المحاسب الخارجي، وبعدين عندنا مدقق داخلي، وتعرف المعايير المحاسبية والمعايير المالية يعني تتطور مع الوقت. كان برايس ووتر هاوس
يمكن 16 سنة هو المدقق الخارجي لنا، وهذا من المكاتب اللي كبيرة جدا وعندهم يعني مدققين على أعلى مستوى، والمعايير حقتهم عالية، والتقرير اللي يقدمونه هذا يوزع على كل الشركاء سنويا، وبعدين النتائج الربع سنوية ترسل لهم لكل الشركاء طبعا، يعني فيها العاملين وغير العاملين. لكن لأن القلق تحول إلى سوداوية شوية، تعرف لما تتحول الأمور وتخلطها بشيء شخصية، يبدأ العملية القرارات تجي من عندهم مبنية على معقداتكم مهنية، ولكنها على فدخول أي طرف آخر. المهم من ضمن اللي دخلوا ناس أنا يعني أصدقاء، بحيث أنه يا جماعة أنتم بنيتوا علامة تجارية وطنية سعودية، يا أخي الخصامات هذه بتأثر عليها. أبلغتهم أنا أنه الأولوية عندي هي كودو، والله تقدم على مصلحتي الشخصية، لكن أعطونا حلول يخدم ذي. فقالوا من الاقتراحات أنه نسوي ملكية خاصة لبرايفت بليسمنت، وندخل شريك جديد يغير تركيبة مجلس الإدارة أو المديرين يعني. دخلنا فيها العملية، عينا HSBC وقلنا لهم هذا الذي جابوا، والله اشتغلوا سنة وشوي وسنة ونص. وش فكرة الملكية الخاصة؟ الملكية الخاصة أن نبيع 30% من الشركة. يعني احنا الأربع شركاء نملك 100%، نتنازل عن 30 لشريك جديد، شركة محلية خارجية، بس خلاص هذه بناء على رغبة الغير عاملين. وافقناهم، قلنا ما يخالف. لما جاءوا وحتى كانت دخلوا والله شركات، كان حتى أول واحد كان في أفضل عرض يعني جانا، كان من بنك قطر ذيك الأيام الأول، يعني كان بيشتري 30%، ولكن الأخوان في الشركاء الآخرين يعني حطوا شروط الظاهر يعني ما حنا لا قبلناها، وحتى ذلك ما قبلوها. وجدنا أن ما نجحت يعني صار فيه. كان الفكرة أنهم يدخلون ينظمون شوي الأمور. مو بينظمون، هي منظمة الشركة، ما تقول لي حط تجيب واحد من جهة لا تغير تركيبة مجلس الإدارة. يعني بدل مجلس مديرين 4 يدخل هذا، و30% قد يدخل ب2 في مجلس الإدارة، وحنا 4، يصير الصوت توزيع الصوت، أوزان الصوت، بحيث أنه يصير فيه مو بس والله أنا ولا خسارة 60% يعني ضبية، لا يصير خل هذول في توازن شوي، يصير توازن، ويصير خلاص تاخذوا قرار الأغلبية يمشون فيها. لأن 30% أضف مع ذوليك يصير أكثر من 51%، فهذا كان الهدف يعني. ولكن عاد شوي كان فيه ما نجحت البرايفت بليسمنت، و تركناها وقلنا للHSBC. أنا عاد أخذت لي إجازة الصيف أنا وعيالي ورحت، وهذا بعدين هذا عام 2012 تقريبا رجعت واستخرت، وقلت مصلحة كودو تبقى في عدم استمرار الشركاء، خلاص يعني تعرف الثقة والاحترام ولا لا غير يعني خلاص تركيبة الشركاء غير موجودة. فاشتغلنا على أساس أنه يا يشترون يبيعون، يعني احنا نشتري حصتهم أو هم يشترون حصتنا، وما ضبطت هذه. تقييم كان عالي على أحد الشركاء يعني لا يعني هم ما يقدرون يشغلون الشركة، يعني لو شروا وجاي يشتغلون ما هو قادرين. والقدرة المالية أنا ما أدري، أعتقد حتى القدرة المالية قد تكون صعبة عليهم. وحنا كلمنا البنوك ما عندهم مشكلة أن نشتري حصتهم إلى 40%، ولكن هم رفضوا البيع لأنهم يعتقدون أنه كودو قدامه يعني مستقبل أكثر، وحقهم ملكيتهم. بعدين قلت أجل خلاص أنا أبيع حصتي.
والله يوفقهم. عرضت الكلام على الأخوي صالح، قال أنا معك وإحنا نملك 60%. قلت تفكر؟ قال أبدا، يعني واضح أنه ما تصلح، ما بقائي ما كلمنا الHSBC وقلنا لهم احنا 60% نعرضها للبيع، وبلغنا الشركاء الآخرين أنه ترى يا جماعة هذا التوجه حقنا. يعني صار فيها نوع من الزعل وارسلوا ناس يعني انه تصلحون بينكم. ما خلاص وقت الاصلاح منتهى، يعني ما عاد فيه. واشتغلوا عاد HSBC اشتغلوا من نوفمبر 2012 والين سووا دعوات وجلسوا 4 شهور يدرسون الشركة كاملة، وبعدين ال4 شهور دي طلعوا بالكتيب الأول اللي هي تقييم الشركة كامل. وهذا النقطة اللي ذكرتها، أنه وجود نظام الأوراكل والربط الفروع كلها ساعدكم في تسهيل الدراسة هذه وجمع البيانات. لما خلصوها في 4 شهور قاموا لأن عندهم شبكة عالمية وشبكة محلية، خاطبوا كل الجهات اللي هم يتعاملوا معهم في استثماراتهم الخاصة. فجابوا أسماء قوية من برا، يعني خاصة الملكية الخاصة، البرايفت بليس، البرايفت إكويتي، هذولي اسماء كبيرة، يعني KKR، TPG، كارلاي، وإنفست كورب اللي في البحرين، ومستثمرين محليين، اسماء كثيرة والله. فاللي يقدم على المبدأ 40 مستثمر، وحتى قالوا لنا HSBC لأنه قالوا لنا أساسا المنتج مغري وأكثر إغراءاته القوة المالية حقته، إنه لو فيه كاش فلو عالي وعنده فرص النمو عالية، والسوق السعودي كان يعني مغري. اللي تقدم من 40 في العطاء 17 من 40 لما جاي يقدمون عطاء برضو نسبة ممتازة. كون 17 واحد يرغب بشراء وكان الهدف شراء 60%، يعني هذه قيمة ذي 60 احنا عارضين عليها. الشركاء الآخرين حطوا خيار إذا السعر جاز لهم يبيعون ولا ما يبيعون. فبعد التحليل بقت على عملية الثلاثة الأوائل اللي هم كان TPG تحالفه مع براج، KKR، كارلاي. بعدين دخلوا مفاوضات مع الثاني KKR ومفاوضات مع TPG أبراج، صار TPG أبراج أفضل. نهاية 2013 بداية 14، لأن كل التقييم الشغال على نتائج 13. في فبراير 2014 تمت اللي يسمونها المصافحة بيننا وبين تحالف أبراج TPG على المبلغ النهائي وعلى الشروط. ولكن يبدون بعدها، لأنه عملت النافي للجهالة، تدقيق النافي للجهالة أو مراجعة النافي للجهالة، عملت بالتدرج. عملت أثناء ما بدأت المستشار المالي HSBC، بعدين لما أنها عرضت الكتيب الأول على المستثمرين، وبعدين عملت لما جاء خلاص ما عاد عندنا إلا TPG أبراج. جلسوا كل عام 2014 للتحليل والدراسة وتكوين فريق العمل اللي بياخذ مكاننا. وطبعا من ضمن البيعة بعض النقد في البنك تبعنا، بعض العقارات تبعنا. في نهاية 14 ال4 شهور الأولى من 15 كان تسليم والاستلام بيننا وبين فريق العمل الجديد. وفي 1 أبريل استلمنا واحد من الشركاء الثانيين دخل معنا في البيعة، واحد منهم تأخر زيادة لكن ما ضبط المدة.
في 1 أبريل تمت البيعة كاملة. في تقريبا الربع الثالث من أبريل 14 سلمت مفتاح المكتب حقي للCEO الجديد اللي هو المدير التنفيذي الجديد للشركة، واحد أمريكي، وقلت مع السلامة. والعملية هذه كلها هل استغرقت منك شخصيا وقت وجهد في وش كانت أنا قلت لهم بس باقي ترى بعض أنا دققوا عليها لا من كثر الدقة اللي اشتغلوا عليها، يعني كانت منهكة جدا. كانت يعني منهكة للفريق العمل كاملا، مو بس لنا. إدارة مالية تعبوا كثير، إدارة التشغيل تعبوا، لكن الحمد لله يعني رب ضارة نافعة، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. هل متحسف على البيع ولا؟ أنا قلت لك وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. الحمد لله. شوف يعني لما قررت أني أبيع كان قرار صعب جدا، لا علي ولا على عائلتي. يعني خلاص أنا سنين عمري ألقى ذي مرتبط بكودو، فكيف بس تمشي. قلت يا جماعة الخير أقول يعني لزوجتي وأولادي خلاص، يعني أنا لو جت الرغبة علي ما ودي، لكن الاتجاهات اللي حولي تخليني اتخذ القرار هذا. المبلغ ما يشفع، كان ضارت كم؟ ما أدري عن المبلغ. لما قررنا البيع ما أدري كم قيمتها أساسا. حنا لما أنا قررت البيع في سبتمبر 2012، قلت لك بعد صيفية 2012، وجلست مع نفسي استخرت، قررت البيع، وقلت للشريك الأخ صالح، قلت أنا خلاص بايع. لا قصدي بعدها يوم عرفت كم؟ ما أدري يعني لما بعت، لو قالوا لي كذا ما أدري. لما عينا HSBC أعطونا التقديرات، ترى قال بالآلية اللي سووها في آليتين ماليات، يعني ذي الBE، واشتغلوا على discounted cash flow اللي هو ما نبي ندخل تفاصيل فاشتغلوا على هذه. قال قيمة الشركة بين كذا وكذا، هل يناسبكم؟ بالنسبة لي إذا هذه المعطيات المالية تقول كذا أوكي نقبل. بس القيمة بمئات الملايين كانت المفروض. لا هي كانت فوق 1000. لا قصدي قيمة الحصة اللي بتطلع لما تطلع من الشركة. إيه طبعا. فهذه لما عرفت عنها ما قلت إنه أوكي ممتازة ذي خلني. لا هذا اللي لا أنا الحمد لله يعني أنا داخليا مقيم كودو عالي. يعني السنين اللي قعدت فيها وهذه وبالعطاء اللي تعطيك إياه متوقع يعني الحمد لله أنه يعني تقول لك مع السلامة، لكن تراك بيجيك شيء زين. إيه هذا الشيء فأنا ما يعوض. إيه لا الحمد لله، لكن بس إنك تقول يترك كودو ما كانت سهلة. ما زال في ارتباط. أنا قلت لهم يعني بداية كودو كانت بدأت مع بنتي مها في يناير 88 وانتهت بخطبتها في 2015. فبنتي تركت بيت وكودو تركتها أنا في نفس المرحلة. فأنا قلت لهم ترى أقول للمشترين قلت ترى كودو زي بنتي، فرجاء كانت الرسالة موجهة لزوج بنتي ولا الملاك الجدد إنه يعني اعتنوا فيها يعني. وبالفعل لا كودو ولا زلت إلى الآن يعني. وأنا الحمد لله مبسوط إنها رجعت إلى ملاك سعوديين يعني. لأنه هو أبراج أول شيء اللي اشترى. أبراج TPG. وش صار بعدين؟ أبراج صار عليها مشاكل، المالك حقها المؤسس حقها معروف المشكلة كبيرة، وبعدين ورطوا TPG. ف-TPG يقول لك يا أخي خلاص أنا بس اللي يدفع لي القرض عليه قروض من البنوك السعودية، اللي يتحمل القرض أنا أعطيه. فدخلوا مستثمرين، وبعضهم يعني تواصل معي يعني إنك ترجع مرة ثانية. طبعا مبدأ الرجوع كان عندي غير موجود. الدخول في عالم المطاعم مرة ثانية ما كان موجود عندي. أنا شغل غير موجود، لأنه شغل المطاعم شيء مجهد. أنا في إشاعات من الناس اللي دروا من قطاع المطاعم اللي قلت لهم إنه نستضيف في الحلقة، قالوا إنه
اسألوا عن براندات محتملة ممكن يرجع فيها، أنه سمعنا كلام في هالموضوع. أني أنا أرجع؟ أنك ترجع براندات جديدة؟ لا ما في أي نية أبدا. جازم مرة يعني. ليش؟ لأن يا أخي أنا يوم أني أترك كودو حطيت لي أهداف اللي هي جودة الحياة بالنسبة لي. يعني مرحلة أنت في عتبة الخمسينات، وبعدين تدخل على مرحلة جديدة وعندك اكتفاء مالي خلاص. الركض وراء المال ما عاد صار أولوية بالنسبة لي. التعب، الشغل، لجان، مجالس إدارة، اجتماعات، تقارير، ما عاد صارت يعني بحاول أتركها، لأن المرحلة اللي بعيشها مرحلة توازن روحي، توازن نفسي، بستمتع بالحياة مع عيالي، مع أصدقائي، مع نفسي. لذلك أول ما سلمت المفتاح كنت حاجز، أنا كنت شوي مليان، وكنت كان عندي أني يعني أهتم في صحتي، فرحت مصحة خارجية وبدأت طبيعة الأكل، طبيعة الحياة، الحركة، الرياضة مهمة. وقبل هذه كانت علاقتي بالله سبحانه، يعني الحمد لله الصلاة والصيام يعني موجودة، ولكنها ما هي بالطريقة اللي أنا بيها، أبغاها أكثر. يعني خذ مثال صلاة الفجر، يعني أصلي مرة ومرات ما أصلي في البيت، والمسجد أحيانا في بعض الفروض ما أجيها. قراءة القرآن يعني صلاة الجمعة ولا رمضان أصبحت صلاة الجمعة والصلوات يوميا، قراءة القرآن يوميا، التسبيح والتهليل، يعني صارت العلاقة أقوى. وهذه يشرح النفس أكثر. شفت الجوانب الصحية وأي جانب ثاني اللي مقصر فيه؟ شفت الجوانب الروحية اللي علاقتي بالله سبحانه، الجوانب النفسية والجسدية، اللي ما جسدي اللي بيقولي بيسيرني واللي بيشيلني. فأصبحت المشي عندي أساسي. يعني أنا هدفي 250 كيلو شهريا أمشي، ومحققها الحمد لله، ومشي سريع. وبعدين وجبتي الرئيسية الفطور، الغداء ما عاد هم موجود، العشاء شيء خفيف جدا، وبالتالي صارت الصحة هذه. الجانب الثالث اللي علاقتي بمجتمعي، علاقتي بعائلتي اللي أكبر، لأخواني، بأصدقائي، بالأعمال الخيرية ومساعدة الآخرين. فأصبح تنظيمي للموضوع تنظيم يختلف على البحث عن بناء ثروة. طبعا استثماراتك يجب أن تكون مستثمرها بطريقة متنوعة، يعني شيء أسهم، شيء عقار، شيء محافظ، شيء يعني هذه موجودة، لكنها لن تأخذ منك الجهد في بناء المتابعة اليومية كتشغيل أقل. أي التشغيل هذا أنا رافضه. أنا ودي بس بأخذ خلاصة الخبرة أو التجربة هذه اللي مرت فيها في موضوع الاستحواذ. أو شيء تعتقد كبناء علامة تجارية مغرية للاستحواذ، هل كان بالنسبة لكم الجانب التجاري فقط هو اللي خلاها مغرية جدا للاستحواذ، أو كان في جوانب أخرى؟ الاستحواذ اللي صار حصصكم في كودو اللي ما بعنا، يعني يوم بعتوا وش فيها؟ هل كان الجانب فقط الأداء التجاري لكودو هو المغري في الموضوع فقط؟ طبعا بلا شك أكيد اتفاقات نقدية. ما يجيك واحد من أمريكا ودخل في تملك واستحواذات بمراحل، ما تهمه العاطفة، يهمه مو العاطفة، أنا قصدي الجوانب الثانية اللي غير مالية اللي كانت مساهمة بالنسبة لهم. طبعا لهم. يعني أنا لما أجي وألقى أنه والله البنية السوفت وير أوراكل من أفضل، وأنت في التقنية ما شاء الله من أكثر اللي يعطونك ERP سيستم. لما تلقى أن المخبز مثلا اللي يمون الخبز على أعلى مستوى، مصانع اللحوم، عندك الجهاز الإداري والتشغيلي في كفاءات عالية جدا. لما تلقى بياناتك المالية واضحة، لما تكون عقودك ما عندك مشاكل مع قضايا، لما يكون كلش واضح. يعني ما جلسوا سنة كاملة
يدققون إلا عشان يطمئنون إنه والله ما يجي بكرة يجي لهم. حلو. أنا هذا اللي أقصد، إنه مو بس لا مو بس الأرباح، مو بس فقط إنه لا، والنمو طبعا النمو أهم شيء عندهم. أكيد. إنه هل في نمو ولا لا؟ وش التدفق النقدي قوي؟ وش الأرباح والإيرادات؟ هذه مهمة. لكن هل البنية اللي تحت اللي تسند هالأشياء دي صحية نظيفة واضحة؟ بالضبط. لأنه بأخذ شيء لما أنك أنت تعين زي مثلا برايس ووتر هاوس من الأقوى المكاتب التدقيق لمدة 16-17 سنة ماضية، ماشي معك ما تغير، معناها أنه دولي ما يجون لك ويخفون بعض البيانات، لا، ولا يتجاوبون مع مثلا ضعف نفسك لو كنت في ضعيف، لا، يبي شيء واضح. فلذلك لقوا أنه الشركة ما يعني أكيد يعني لا عليها عندها قضايا ولا عندها مثلا تعثر في التسديد ولا عندها أي شيء. كانوا مو بلا شك. أنا قصدي إنهم جو لقوا البنية التحتية جاهزة، أن تصنع لحمك، الخبز من عندك، السوفت وير موجود، أرقام واضحة، فهذه كلها تخليها. لا، وسمعتك التجارية انتبه. يعني لما تجي للعقار لا يمكن نتأخر على أي استحقاق أجاري، لا يمكن، كبر أو صغر لا يمكن. رواتب العاملين قبل نهاية الشهر تنزل في حساباتهم، ولا يمكن. الموردين اللي يعطيني 30 يوم، يعطيني 90 يوم، يعطيني 120 يوم تعطيهم. لذلك وثق فيك المورد، وثق فيك المؤجر، وثق فيك العامل اللي عندك. معناها المصداقية ذي لها قيمتها في السوق. حلو. أنا هذا قصدي، إنه خلقته باكج يعني أسهل الاستحواذ عليه من إنه أحد يستحوذ على مطعم ثاني. اللي قلتها وشو شلون نترجم باكج؟ خلقته منظومة واحدة، ممكن منظومة متكاملة. بديت أنا الحين أول مرة ضيف ترجم لي، فمنظومة متكاملة يسهل الاستحواذ عليها مقارنة يمكن ولا في شيء مختفي، يعني كلها واضحة الحمد لله. لذلك لما قضوا فترة كبيرة في موضوع التدقيق طلعوا ولذلك يعني العرض حقهم، وحتى قلت لهم إذا تتأخرون في قبول العرض أنا معطيهم، أعطي لهم السعر. أنا قلت لهم أبغى السعر هذا، إذا تتأخرون مضبوط فترة معينة أنا برجع للشركة وأعطيهم نفس هذا 30% زيادة عشان أحطهم تحت. والفعل أنا كنت واثق إني أنا العلامة لأني مو بس أحبها، بس واثق وين بتروح. جميل. سؤال أخير بس نختم فيه، لو برجع بك الزمن بنفس خبرتك وتجاربك لأول يوم بديت فيه كودو، وأنا بالخبرة ذي وش الأشياء أتوقع الأساسية اللي بتغيرها؟ يمكن ما أنجح. ليش؟ يصير عندي الاحتياطات بحكم الخبرة كنت قد تكون أكثر. أحيانا لما تكون ما عندك المعلومة كاملة تغامر أكثر. تعتقد السذاجة مهمة كذا في البداية؟ أحيانا أدفر كذا على طول. جميل. وإن جاء تعلم منه. فلذلك ترجع لا شلونك تبدأ يعني تعلم تدريجي. بالنسبة لي أنا نفعني أنا ونفع العلامة. لو أنك شايف الصورة كاملة البداية كان خفت يمكن ولا سويت شيء. يمكن ترى أحيانا كثر المعرفة أحيانا تخوف. جميل. الله يعطيك العافية أبو عبد العزيز، استمتعنا جدا بلقائك اليوم. شكرا لوقتك. الله يخليك، شاكر ومقدر لكم، وأتمنى أن يكون إضافة يعني ما طولت ومفيدة. إذا ما قصرت. الله يعطيك العافية. الله يسلمك. هذا كان بالنسبة لحلقة اليوم. شكرا لمتابعتك الحلقة. إذا أعجبتك أتمنى تدعمني بالنشر والتقييم، وإذا عندك ملاحظات يا ريت تشاركني إياها على حسابي في تويتر @دبيان أو إيميل البرنامج سوالف@8.com. شكرا لفريق سوالف بزنس، في الإعداد عبد الملك آل سعيد، خلف الكاميرات ياسر بن غانم، في التحرير مرامض بيبان وجميل عبد الأحد، وفي الهندسة الصوتية عبد العزيز المزي، وفي إدارة الإنتاج هنادي الهذلي وصالح باسلامة، وفي الإشراف على إذاعة 8 سحر سليمان. كان هذا سوالف بزنس، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.